ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا دوت هنا في جو المطر والشتا الجامد دوت. ما كانش عندي عيش، قلت بقى اتصرف واعمل اي حاجه عشان ناكل، مش هنفضل قاعدين كده. دول 3 كوبايات من الدقيق و... ومعلقه خميره ومعلقه سكر كبيره وذره ملح. كده بقى قلبت المواد الجافة مع بعض، وفي ربع كوباية زيت هحطها عليهم، والمية هتكون دافية. دي ربع كوباية زيت، وهقلب. والمية بقى حسب ما العجينة تحتاج منك يعني، وما تنزليش بالمية كمية جامدة يعني، لا، شوية شوية، عشان ما تحطيش مية كتير وترجع ما تعرفيش تتصرفي. كده هقلب بقى دي في الزيت، وهبدأ بقى انزل بالمية. المية ما تكونش سخنة قوي عشان الخميرة ما تبصش. هبدأ بقى انزل بالمية واحدة واحدة، وهقلب. وبعد كده هقلبه خالص وانزله على الرخامة، وبعدين اسيبه يرتاح يخمر يعني. كده هقلب فيه اهو، وهنزل بقى تاني بالمية. مش هياخد معايا الكوباية اللي انا ماليها دي كلها، لا، يعني نصها كده، حوالي نصها. دول 3 كوبايات دي يعني نص كيلو. هيعمل معايا حوالي بتاع 10 صرفة تقريبا او 11، معداش عن كده يعني، بالحجم اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي في الصورة. بس كان طعمه جميل جدا والله، جربوه مش هتندموا. انا اول مرة في حياتي اصلا اعمل عيش واعجن عيش والكلام دوت، بس كان طعمه جميل. وعايزه اقول لكم ان انا دلوقتي وانا بتكلم على الفيديو كده بسجل صوتي، كنت عملت النهارده تاني وعجنته وعملته سويته اقصد، ورصيته وحطيته في الفريزر عشان السندوتشات وكده لوقت زنقه. يعني انا عملت تاني لان ما كانش جاي برضو العيش النهارده تاني، فما فيش عيش موجود، قلت اتصرف بقى. بس كان طعمه جميل، جربوه مش هتندموا. كده هفضل اعجن بقى لحد ما العجينه تلم معايا خالص، واشيلها بقى من الطبق، اعجن على الرخامه، وهلمها خالص بقى لحد ما تسيب من ايدي، واحطها في الطبق واسيبها ترتاح. كده خلاص بقى عجنتها، وفتحت كيس من اللي هو كيس التخزين التلاجة ديت وغطيتها بيه. الا كيس التخزين ديت بتساعد ان العجينة تخمر اسرع. كده بقى هعمل حشوة السندوتشات على العيش، على ما العيش يخمر بقى. قلت اجهزه. انا كنت بصور الفيديو ده بعد المغرب. دوت معايا فلفل الوان وقطايه وبصل وشرايح بانيه، اقل من نص كيلو بصراحه كان عندي، طلعته. هقطعها بقى كله شرايح. هقطعهم كده شرايح طويله. هيبقى التقطيع كله زي بعض. طبعا الفراخ انا غسلاها ومنضفاها وحاطه، كنت نقعها في ملح وليمون وصفتها. جربوها بجد، الاكله كانت جميله جدا يعني، بصراحه ما كفتناش. هقطع بقى كله صوابع كده زي ما انتم شايفين بحجم واحد، وارجع لكم بقى تاني. كده بقى خلاص كنت قطعت كل حاجه، وجبت الطاسه حطيت فيها معلقه زيت وسبتها تسخن جامد. لازم الزيت يسخن جامد عشان اما انزل بالفراخ ما تنزلش ميتها، اديها صدمه كده. وقطعتها زي ما انتم شايفين كده زي حجم الفلفل برضو. ودوت بوريكم الفلفل بعد ما انا قطعته والبصل. كده كل دوت انا سايبه الزيت بيسخن، وكانت النار واطيه مش عاليه قوي. ومعايا كاتشب. الكاتشب دوت انا اول مره احطه على الفراخ وهي على النار كده، بس خلاها لون وطعم جميل. كده بقى انا مستنيه الزيت يسخن،
وسيبته بقى شويه. هنزل بقى بقيه الفراخ ما بتتقلبش اول ما بتتحط على النار، لو قلبتيها هتنزل ميتها. انا دلوقتي حطيتها وهبدا افردها بقى في الطاسه واسيبها بقى لحد ما تاخد لون، وارجع اقلبها تاني عشان ما تنزلش ميتها وتاخد وقت طويل على النار. كده اهوت كنت بفردها واحط عليها، واحط بقى شويه فلفل اسود واسيبها بقى. الملح مش هحطه دلوقتي، فلفل اسود اهوت وخلاص هسيبها بقى. دي فاهيتا فراخ يا بنات. كده بقى انا كنت سايباها اهوت، سايباها لحد ما تاخد لون وما تنزلش ميه. لو انتم متابعين مفيش ميه نزلت خالص اهي. هبدأ بقى اقلب وتاخد لون من على الوش التاني وخلاص بقى. انزل بقى بالخضار، البصل الاول يدبل وبعدين انزل بقى بالفلفل والملح والكاتشب. لو اول مرة تشوف الفيديو اعملوا لايك واشتراك للقناة. كده بقى كنت بقلبه وخلاص، وهنزل بقى بالفلفل بالبصل معلش. البصل قطعته جوانح برضو، كله بحجم بعض. دي الاكلة الست المستعجلة. هقلب بقى كله مع بعض كده. كل دوت انا شغالة والعجين بيخمر، يعني سيبته هو على جنب وانا شغالة بقى في الفراخ، قلت اكسب وقت يعني. وعملته كله في نفس الطاسة. كده بقى كنت بحط الملح وهقلب تاني وشوية هسيبها تدبل كده وانزل بقى بالفراخ. يعني الموضوع كله ما خدش مني نص ساعة، الاكل والعيش والفراخ والعيش وكله يعني. كده بقى هنزل بقى بالفلفل واقلب وبعد كده انزل بالكاتشب. انا ما فصلتش الفيديو خالص وانا بعمل الفراخ عشان تشوفوا خطوة بخطوة يعني. كده الكاتشب ما كانش راضي ينزل، كنت لسه فاتحاها ومعصلج معي مش راضي ينزل خالص. حطيت له شوية مية ونزلت حوالي معلقة كبيرة. الفراخ شربت الكاتشب وادها طعم جميل ولون تحفة. يعني الالوان كلها مع بعض شكلها جميل جدا. كده بقى كنت نزلت الكاتشب، حطيت شوية وهرجع احط بقى شوية تاني. وهقلب بقى. اما تكونوا بقى يا بنات اي حد مستعجل او كده، اعملوا الاكله ديت وبتنقذني بصراحه في اوقات كتير. يعني هي يعتبر كلها تقطيع وبس، اللي بياخد وقت التقطيع. كده بقى كنت سايبه كله ياخد من طعم بعضه. ولو مش حابين تحطوا الفلفل الحراق ما تحطوهوش، بس احنا بنحب الحراق. كده خلاص بقى شايفين اللون بعد ما استوت كده خلاص بقى. كده انا كنت طفيت عليها وخلاص. كده بقى العيش بعد ما خمر وجبت صينيه رشيت عليها شويه دقيق وهقطع بقى وانا بقطع بقى العيش العصايه اللي انا بصور عليها اتكسرت بصراحه يعني، فقلت اتصرف واعمل اي حاجه عشان اكمل بقيه الفيديو. هقطعه بقى تقطعي الحجم اللي انتي يناسبك انتي.
الحجم اللي يناسبكم براحتكم بقى. التلات كوبايات دي اعملوا معايا الكميه دي بس. كده بقى هبدا افرد. السمك ما يبقاش رقيق قوي ما يبقاش تخين قوي. كده انا كنت في الاول كنت رقاه ما كانش قب معايا، لان انا ما كنتش عايزاه برضو قابب قوي. كنت لفيت عشان كنت هعمل سندوتشات رول، انما فيها في الاخر عملتهم تخان شويه قبهم وحشيتهم من قلبهم. ده لو عايزين تعملوه سندوتشات محشيه من قلبه يعني. ولازم تحطوا كميه دي تحت العيش وفي الصينيه عشان يرتاح، عشان ما يلزقش. كده بقى كنت بفرد، فردت كله وبعدين فردت كل كمية العيش اللي معايا وسبتها في جنب ترتاح. وبعد كده اول قطعة انا اول رغيف انا عملته، هو اللي خدته سويته يعني. ده اول رغيف انا فردته، والنار هادية زي ما انتوا شايفين كده. كده دوت انا كنت رقاهم لان مش كنت عايزاهم يقبوا، عشان كنت هلفهم رول. كده بقى ايه، بدأ يفقفق كده، وهقلبه بقى على الوش التاني والنار هادية. بس كان طعمه جميل يعني. انا هوريكم دلوقتي في فيديو هتلاقوا في حتة باقية من رغيف كنت بعمل وهم بياكلوا ورايا. كده بقى قلبته. طبعا اللون يعني زي ما انتوا حابين، حابينه احمر شوية عن كده ماشي، حابينه فاتح عن كده براحتكم برضو. كده بقى سويت من على ناحية ومن ناحية تانية، وخلاص بقى هحطه في جنب يتهوى. حطوا لايك يا بنات. كده كنت عملت واحد تاني، مش هو انا مش نفس الرغيف. ده بقى التالت. سيبته بقى طري وخالص خالص يعني وجميل. لازم تبقى مهدية النار، عشان لو النار كانت عالية هيتحمر بسرعة وهيبقى قلبه عجين. لازم النار تبقى هادية عليه. والطاسة طبعا انا ما دهنتهاش اي حاجة، هتلف رول اهوت ومفيش اي حاجة فيه. جربوه صدقوني مش هتندموا. يعني انقذني في وقت يعني ما كانش فيه عيش والدنيا كانت ضلمت والشوارع والدنيا كانت مقفلة بصراحة. اهو في حتة عيش باقية اهي. كده بقى دوت العيش اما وهو ال... يا ربي انا نسيت. كنت اقول ايه. دوت العيش بقى اللي انا سمكه تخين شوية، مش رفيع. لا دوت بقى انا كنت تخنته عشان احشي من قلبه. شايفين منظر جميل جدا، حسيت ان انا عملت حاجة في حياتي. شايفين بقى طلع وانتفخ بقى ازاي. بقى شكله جميل.
كده بقى قلبته، هياخد وش بقى خفيف من الناحية التانية وخلاص. كده برضو انا سايباكوا يعني مع تعيشوا اللحظة وهو بينتفخ كده وبيقب. انا مرضتش الصراحة عشان انتوا ايه تشوفوه دوت، عشان انا عايزاه يقب. عملت السمك تخين شوية، ما عملتوش رفيع زي الاول، لا ده سبته تخين شوية. منظر جميل بصراحة. ريحة العيش والخبز في البيت وكده بتدي البيت بركة بصراحة يعني. بقى اقل حاجة عندك في البيت، كل الناس عندها زيت وكل الناس عندها دقيق في البيت وملح وسكر، كله الناس عندها الحاجات دي. اعملوا، محدش هيخسر حاجة يعني. كده بقى كنت قلبته على الناحية التانية وسايباه بياخد لون، يعني هو ما بيغيبش في التسوية. يعني انا ما سرعتش الفيديو وسبته معاكم كده، ده كده وقت التسوية بتاعه فعلا. انا ما جريتش اي حاجة. والنار هادية اهي، وهو استوى كده. كده كنت خلاص بقى عملت كمية العيش كلها اهيت وخلصت. وشايفين بقى منظره عامل ازاي وطري، عشان في ناس انا وريتهولهم قالوا لي ده ناشف، لا هو مش ناشف خالص. كده بقى كنت هحشي بقى اللي هو اللي قابين دول، هحشيهم. وهنروح بقى نتعشى عشان احنا كنا جوعنا قوي. لو عجبكم الفيديو حطوا لايك واعملوا اشتراك، ويلا مع السلامة.